Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous êtes en bonne santé, Inch'Allah. Je vous souhaite un bon et un excellent Ramadan. Aujourd'hui, on va parler d'une notion qui est très importante, c'est une notion de l'échelle stratigraphique. Sulam stratigraphique, c'est quoi l'échelle stratigraphique ou ça sert à quoi? On va voir. Euh, les géologues, اللي هما العلماء ديال الجيولوجيا يعني ديال الأرض, on met une échelle, واحد السلم qui divise le temps géologique en heures, يعني تيقسم لنا الزمن الجيولوجي منذ ملايين السنين لواحد الحقب دي زير, تنسميهم دي زير, تيقسمهم لنا لواحد الحقب, كل حقبة تختلف على الحقبة الأخرى, déjà qui sont différences. Ça s'appelle l'échelle stratigraphique. Alors, c'est quoi l'échelle stratigraphique? هي la datation, يعني تيعطيونا لي دات وكل ايغ شنو كان فيه. مثلا هاد البيريود كان فيها مثلا لي ديناصور, هاد البيريود كان فيها هاد الانيمال, هاد البيريود كان فيها هاد الانيمال, اكسيتيرا. اي اون بار فهمتي سكون ابل لي زير, وهادوك لي زير تا هما ديفيزي لواحد لي بيريود اي انسي دو سويت. Alors, premièrement, دو كوا إلي كومبوزي هاد ليشيل, مناش مكون هاد ليشيل, يعني مناش يتكون, و سيغ كيل باز سات ايشيل ايتي كونستروير. شنو هما لي باز, نرى ناقصه واحد الاس, شنو هما لي باز اللي يعتمدوا عليهم باش صوبنا هاد ليشيل. اذا غنبداو بسكون ابل لا داتاسيون غولاتيف دي كوش, يعني التاريخ النسبي ديال اون كوش. شنو معنى التاريخ النسبي؟ التاريخ النسبي هو مثلا عندي شي واحد, مثلا تقول لي شحال في عمرك, تيقول لك 12 عام مثلا, هذا ماشي تاريخ نسبي, هذا تاريخ مطلق, يعني عطاك التاريخ ديالو بالضبط. ولكن مثلا ملي تجي تسول شي واحد تقول ليه انت شحال في السن ديالك, تيقول لك انا اكبر من فلان, يعني هذا تاريخ نسبي. تي il donne لا دات ديالو او لاج ديالو سولون ان اوتر. مثلا تنقولوا هاد لاكوش il est plus récente que cette couche. مثلا لاكوش ا, الطبقه ا est plus récente que la couche B. هذا تاريخ نسبي, داتاسيون غولاتيف. Maintenant, la couche B est plus ancienne que la couche A, etc. Ça, c'est une datation relative, تاريخ نسبي, يعني بالنسبة, تعطيك بالنسبة للdatation relative. وهذا تنستعملو في les couches. Mais pour faire la datation relative, on a plusieurs principes تنعتمدوا عليهم, قواعد. Plusieurs principes تنعتمدوا عليهم. غنشوفوا les trois principaux principes, يعني الثلاثة اللي أساسيين. عندنا premièrement, لاحظوا معايا ce qu'on appelle principe de superposition. Superposition. شو يعني هذا البرانسيب دو سوبربوزيسيون او مبدا التراكم؟ toute couche est plus récente que celle qu'il recouvre. يعني اي كوش, مثلا الا خدينا لا كوش اف, مثلا الا خدينا مثلا هاد لا كوش اف مثلا, ف هاد لا كوش اف il est plus récente que la couche E, جدد منها. il est plus récente que la couche qui le recouvre, يعني اللي تتغطيها. يعني اللي الفوق تيكونوا هما لي بلي ريسون, واللي تحت كيكونوا هما لي بلي زونسيان. مثلا الا خدينا لا كوش دي اللي بلي ريسونت كو لا كوش سي, ولا بغينا نقولوا كاع شكون هي فيهم لا بلي ريسونت كاع, فهي لا كوش ا. فين هي اللي فيهم لا بلي زونسيان كاع, فهي لا كوش ا. عفوا, لا بلي ريسونت هي لا كوش اي, ولا بلي زونسيان هي لا كوش ا. إذا هذا تتسمى مبدأ التراكم ou de superposition. تنعتمدوا على la superposition. chaque cause est plus ancien que celle اللي كاينه اقدم من, بالعربيه الا بغينا نشرحوه بالعربيه, كل طبقه هي اقدم من التي توجد فوقها واحدث من التي توجد تحتها, ولكن ا كونديسيون يكون لا ريجيون ا ايتي ريلاتيفمون ستابل, يعني ديك لا ريجيون ما تعرضت لحتى شي ظاهره وما تعرضت لحتى شي تحول او ما الى ذلك, تكون ستابل, ما تعرضش لشي تشوه. Deuxième principe, ce qu'on appelle le principe de continuité. شنو تيقول, غنقرا بعدا وعاد نفسروا لكم ونبسطوا. Un strate donné à la même âge sur toute son étendue en deux endroits différents. Si on peut établir qu'il s'agit de la même strate, par exemple, parce qu'il est intercalé entre deux couches repérées, on admettra qu'il a le même âge. مثلا عندي أنا الطبقة مثلا D, فوق منها طبقة E وفوق منها طبقة C. مشيت مثلا لواحد المنطقة ولقيت واحد الطبقة حتى هي فوق منها طبقة تتشبه الأو وتحت منها طبقة تتشبه السي.
تنقول باللي ديك الطبقه راه عندها الميم اج بحال دي. يعني راه بحال هذيك الطبقه راه كانت غاده كونتيني، غير بفعل شي ظواهر ما بقاتش كونتيني. داكشي تنسميو مبدا الاستمراريه. فشي طبقه تتبقى فين ما تتكون غاده اي طبقه فدائما تيكون عندها الميماج فين ما كانت، واخا تكون غاده على ايطوندي على 10 كيلومتر، تكون عندي واحد الطبقه ايطوندي على 10 كيلومتر فعندها الميم اج. وسيرتو الا كان فوق منها نفس الطبقه وتحت منها نفس الطبقه. اذا الا مشيت لواحد المنطقه لقيت طبقه مثلا فوق منها طبقه السجيل وتحت منها مثلا طبقه الرصاص، مشيت مثلا جيت 20 كيلومتر ولقيت 10 كيلومتر ولقيت طبقه اخرى حتى هي فوق منها طبقه السجيل وتا هي فوق منها طبقه الرصاص، غنعرف باللي راه هاد الطبقتين راهم عندهم لو ميم اج، باللي عندهم لو ميم اج. وهذا بكل بساطه هو لو برينسيپ دو لا كونتينيتي او لا ديال الاستمراريه. Le troisième principe est le plus simple, ce qu'on appelle l'identité paléontologique. هنا التماثل الاستحاثي، يعني إذا لقينا طبقتين qui contient les mêmes fossiles يعني راه عندهم الميم اج. سيرتو لا لقينا فيهم لي فوسيل stratigraphiques. Les fossiles stratigraphiques, je répète, si on trouve deux strates يعني طبقتين éloignées يعني بعاد على بعضياتهم possèdent les mêmes fossiles فيهم les mêmes fossiles, alors ils ont le même âge. ont le même âge. هذا تيسمى التماثل الاستحاثي، وسيرتو لقينا فيهم سكون ابل لي فوسيل ستراتيغرافيك. الوغ هادو هما لي 3 برانسيپ فاش نعتمدوا باش نقولوا هاد الطبقه عندها نفس لاج بحال مع الطبقه، او لا سات كوش ال ريسونت على كوش بي وهكذا، وتبقاو نحدوا الطبقات، تبقاو نحدوا العمر ديال لا دات غولاتيف. اكوتي دو لا دات غولاتيف كاين عندنا des techniques qui nous permet de savoir لا داتاسيون ابسولي، يعني التاريخ المطلق. يعني تنقدروا نعرفوا الطبقه بالضبط شحال العمر ديالها، مثلا العمر ديالها 200 مليون سنه وهكذا. ولكن هذا تعتمد على شويه على تقنيات اللي تتكون مثلا ما غندخلوش في لي ديتاي ديالها، تعتمد على دي زيليمون راديو اكتيف، العناصر الاشعاعيه هما اللي تعتمدوا عليهم في التجارب وتعرفوا كل طبقه بالضبط، كل طبقه شحال بالضبط العمر ديالها او لا كي لي لاج ديال هاد الطبقه. اذا هكذا تنقدروا نحدوا لي داتاسيون ابسولي لي داتاسيون غولاتيف. هاد لي داتاسيون ابسولي والداتاسيون غولاتيف هي اللي مكناتنا من تقسيم الطبقات و دو سافوار لاج دو شاك سترات و لاج دو شاك كوش ميم سي سون لوان ou là ils ont pas de relation qui claire, mais on peut savoir les couches, chaque couche, wesh, il est plus ancien, il est plus récent, etc. الآن غنتكلموا على لي زيليمون ديشيل ستراتيغرافيك، و اون كومونس باغ باش نحدوا سيرتو لي زير تنحدوهم بلي سيرتو عاوتاني تنستعملوا لي فوسيل ستراتيغرافيك، المستحاثات الستراتيغرافيه. الا تذكرتوا لا سيونس بروشين اون افي دو تيب دو فوسيل، لي فوسيل دو فاسياس ولي فوسيل ستراتيغرافيك. لي فوسيل ستراتيغرافيك هما اللي تيكونوا عاشوا في واحد البيريود وماتوا، هما انقرضوا عفوا. ils étaient dans une période et وقعت لهم ليكستانسيون يعني انقرضوا. مثلا التريلوبيت، هاد التريلوبيت كان معروف تيعيش غير في الحقب الاول ليغ بريمير، تيعيش غير في البريمير. لاحظوا معايا تيتسمى التريلوبيت حيت بحال عنده ثلاثه ديال الوجوه، ثلاثيه الفصوص، بحال عنده ثلاثه ديال الوجوه في الوجه ديالو، بحال عنده ثلاثه ديال الوجوه. فهذا الشيء علاش تنسميوه ثلاثيه الفصوص. لاحظوا مثلا ها هو الوجه الاول، ها هو الوجه الثاني، وها هو الوجه الثالث. داكشي علاش تنسميوها ثلاثيه الفصوص تريلوبيت. كاينه مثلا عندنا لامونيت il a été un être vivant qui vivait dans l'ère secondaire، كان تيعيش في الحقب الثاني، كان تيعيش في l'ère secondaire، كان تيعيش فيه. وتا هي 60 فوسيل ستراتيغرافيك، فين ما تلقاو في شي صخره تنعرفوا باللي ديك الصخره راه تشكلت في l'ère secondaire et ainsi de suite. هادو دي زيكزامبل لي بليز امبورطون دي فوسيل stratigraphiques. À la fin, on a obtenu l'échelle, un échelle, ce qu'on appelle l'échelle stratigraphique. اللي هنا il est simplifié، حاولت نعطيكم simplifié هو أكثر تعقيد. فيه les aires هما هادو، عندنا 4 aires. عندنا l'ère primaire أو اللي تتسمى الباليوزويك، عندنا l'ère secondaire، عندنا l'ère tertiaire، وعندنا l'ère quaternaire. الحقب الأول، الحقب الثاني، الحقب الثالث، الحقب الرابع. قبل منهم كان لو بروتيروزويك، وكان قبل منهم لو اركيان. هنا عندنا لاج اون مليون داني، ملايين السنين. لاحظوا معايا افون 2500 مليون داني كان لاركيان،
هاد لاج نسميوه لاحكيان. Entre 2500 millions d'années et 540 millions d'années تنسميه لو بروتيروزويك. هذا ما كانش فيه كاع لي زيترو فيفون. هاد لي دو لي دو بيريود اللي تتكلموا عليهم دابا اولا هادو ما كانش ليكزيستونس دي زيتر فيفون. لي زيتر فيفون غيبداو من لير بريمير باش غيبداو يظهروا. لاج ديال الارض كثر من 250 مليون سنه، كثر منا بزاف، راه ملايير السنين. المهم entre 540 millions d'années et 250 millions d'années. لاحظوا معايا entre 540 millions d'années et 250 millions d'années كان لير بريمير. وهاد لير بريمير كان فيه 4 سيستم بحال دي بيريود. كان فيه لو كومبريان، لوردوفيسيان، هادشي ما مطلوبش منكم تحفظوه، غير تعرفوا عليه معلومات. لو سيلوريان، لو ديفونيان، لو كاربونيفير لأنه كان مش مشتهر بالكربون، ولي بيرميان. هادو دي زير، هادو دي سيستم كانوا في هاد الار، تا هو تيتقسم كل ار، تا هو تيتقسم لدي سيستم. ابري 250 entre 250 millions d'années et 65 millions d'années هنا بدا لير سكوندير لو ميزوزويك. هاد لير سكوندير فيه ترياس، فيه لو جيراسيك اللي كانوا فيه لي ديناصور. لي جيراسيك معروف كان فيه لو ديناصور، فيه لو كريستاسي. هنا هذا كان فيه لو تريلوبيت. لير بريمير كان فيه التريلوبيت. لور سكوندير كانت فيه لامونيت اللي تكلمنا عليه من قبل. اونتر 65 millions d'années et 2,6 millions d'années لير تيرسيير كان فيه لو باليوجين ولي نيوجين. فيه غير دو سيستم صغير، هذا باليوجين والنيوجين تقريبا فيه غير واحد 63 مليون داني. ماتنو حنا ليغ اللي تنعيشو فيه دابا، فحنا دابا تنعيشو في ليغ كواترنير. حنا دابا تنعيشو في الحقب الرابع اللي بدا تقريبا قبل من 2.5 مليون سنه وتستمر حتى الان، والانسان ما ظهر تقريبا الا قبل 1 مليون سنه باش ظهر. كنقوم صا هذا عندي ان ايشيل سامبليفي، لان حتى هاد لي سيستم تا هما مقسمين، واللي دوك اللي ملاش مقسمين تا هما مقسمين اكس دي سويت. حاولت نعطيكم بصفه بطبيعه الحال سامبليفي. اذا المهم خصك تعرف ان عندنا 4 ار. عندنا لير بريمير كان تيتميز بالتريلوبيت، كانت فيه التريلوبيت. لير سكوندير كانت فيه لامونيت. لير تيرسيير ولير كواترنير. لير كواترنير هو اللي فيه لوم، ولا لير كواترنير الحقب الاول، الحقب الثاني، الحقب الثالث والحقب الرابع. on parle de 4 ères. Alors les airs ont débuté depuis 540 millions d'années. Il existe jusqu'à maintenant. Et les géologues ont pu subdiviser le temps géologique en aires. Les 4 ères اللي تكلمنا عليهم. J'espère تكونوا فهمتوا هاد الفقرة هادي كي parle de l'échelle stratigraphique. Je vous souhaite une bonne fin de Ramadan إن شاء الله.